درتي معاها العيب وخرجتي مع العيب، غتمشي حتى هي مع اللي باغي لها الخير. وانا المهم انا كنقولها لك، المهم انا كنقولها لك. اما باش تهضري وتقولي اجهاض وتبقاي تعوجي تدوري الافلام ديالك وديري ني كتبكي وكنني على الاجهاض ديالك، ما عندك لا اجهاض لا والو، حيت انت ضربتي في البنت كتكذبي كذابه. هذاك الاجهاض اللي جهضتيه الا كان بصح على حسب هضرتك كنتي حامله، حيت حبيبه ركبتي فوق الجمل. كاين شي وحده كتكون حامله وكتركب فوق الجمل، والجمل كياكل بيها غادي كيدور بيها في البحر. حبيبه ركبتي فوق الجمل. ايوا اختي راه المراة الا كانت حامله ركبت فوق حصان ولا فوق جمل راه ما يبقالهاش بنادم، راه يضيع لها بنادم على حساب هضرتك. اما حنا عرفنا كذابه. إيه قبل رمضان كانوا كيهضروا معك الاخوات، كنتي دايرة live مع شنو كانوا قالوا لك؟ جيتي انت قلتي لهم انا عليا، قلتي لهم عليا حق الشهر بالعربية، سمحوا لي قلتيها. اذا انت غير في الثالث شعبان بقات غير يومين رمضان كانت عندك حق الشهر، ودابا حامله ويلي غير في سيمانه، كيفاش درتي لها؟ وافك هي من وحله. دابا اش انت كديري دخدوخ على عباد الله؟ انا فرشتك، علاش كدوخي على الناس؟ علاش كدوخي على الناس؟ انت باغا الا دابا الا درتي شي مشكل بغيتي تكذبي على الناس تقولي لهم انا جهضت باش الناس يتعاطفوا معاك. ما جهضتيش يا حبيبه، هادشي ما كاينش. الاجهاض كون جهضتي كون راكي السبيطار، كون راكي دايرة فضيحة، كون راكي ما تمنعي حتى فيديو، كون راني انا جهضت هاني خرجت هاني ربي هاني، كون راكي دايرة 60 فيديو على الاجهاض. انت غير كذبتي، لا اجهاض لا حتى شي حاجة.